مرحبا صبايا صبايا، وهلا بدنا نساوي كريب أنا وابني عمر. بتمنى كل حدا ما اشترك بالقناة يشترك بالقناة، ولا تنسوا تحطوا لي like وفعلوا الجرس لحتى يوصلكم كل جديد. عن جد انتو لما تشجعوني وشوف مشتركيني كتروا اكتر وحطيتوا لي like بتشجعوني صور لكم فيديوهات اكتر باكتر. وهلا هون بنحتاج لبيضتين مثل ما شايفين بالفيديو، نص كاسة سكر وظرف فانيلا كمان. عن جد خلي ولادكم يشاركوا معكم كل شي، يعني بيكون شي سهل حسب عمرهم هنن، يعني علموهم من هنن وصغار. عن جد إذا الولد كبر رح يصير عليه مساعدة للأهل، يعني بتصعب عليه كتير، ويعني رح يكون شي غير عليه، ما رح يكون عليه شي سهل. كل ما كانوا صغار أحسن، بيتعلموا أحسن. وهيك صبايا خلطت البيض مع السكر والفانيليا، وهيك مثل ما شايفين عن جد خليته يشارك معي كتير كتير، انبسط وعجبه كتير. وهيك يا صبايا بعد ما خلطنا الخليط كلياته ضفت هون كاسة حليب. شايفين كيف كتير كتير انبسط وصار يضحك. وهيك بخلط الحليب مع الخليط اللي خلطناه. بعدين رح نضيف الطحين. شوفوا كيف كتير كتير انبسط عن جد. شاركوا، خلي يشاركوا معكم كل شي، اي لحظة بتعيشوها. يعني هيك كاس طحين، وهون نص كاسة، يعني كاسة ونص طحين فضيتن. كان رح نكب الخليط كلياته. وهيك بعد ما خلطت الطحين كمان مع الخليط اخلطوه منيح. وهون بدي فضي ال baking powder، يعني الخميرة الجاتو. عن جد شارك معي وكتير انبسط، كتير كتير انبسطنا انا وابني عمر. ايوه صبايا هيك بعد ما تخلطوه كلياته صرت اسأله انه انبسطت وهيك يا عمر، قال لي ايه. عن جد بتمنى تشتركوا بالقناة وتحطوا لي like. عن جد عم بتعب بالفيديوهات وانا عم صورن. وهيك بعد ما خلطت الخليط وخلصت هون مسحنا، خليته يساعدني. عن جد خلي يشاركوكن كتير شغلات، يعني هيك الولد رح يضلوا كل شي ذكرى. عن جد اي شي عم نصوره عم يضل ذكرى لإلنا. وهيك بحط النار على درجة الحرارة تكون وسط، لا عالية ولا واطية. وهون فضي الخليط على التواي. لازم تكون هاي النوع اللي ما بيلزق فيها، إذا بتعرفوها ولا لأ. لازم ما يلزق الكريب، لأنه إذا لزق رح تخرب كلياتها، ما بيصير أي تواي تساووا فيها. وهيك بعد ما خلصت عن جد عمر عجبهم كتير، صار يدوقن من كتر ما عجبوه. أنا وعم بعمل عم يخلصن، يعني كتير طلع طيب. وهيك يعني نافش، لا انه معجن ولا شي، القلب ما بيعجن قلبن. هيك صبايا بعدين صار يدوقن، صرت أسأله إنه طلعوا طيبات وهيك، قال لي كتير طيبين. شايفين كيف انبسط كتير، صار يحكي مع أخوه كمان. أخذت قطعة وعطيتها إياه لأمير. هيك صبايا بعد ما صار الفقاعات هيك بهذا الشكل بقلبن، بتنفش فورا، يعني بتلاحظوا انتو لحالكم بتشوفوها نفشت القطعة. عن جد كتير عجبوه وطيبات طلعوا. شايفين كيف من كتر ما عجبوه صار ياكلن. شايفين كيف عجبه؟ كتير كتير عجبوه. سوون لأولادكم رح يحبوهم كتير كتير. شوفوا هدول صاروا شكل لسان، عن جد كأنه لسان. وهيك صبايا. بعدين أنا هون خلصت كل الكمية وزينتها. انتو ضيفوا شوكولاتة وموز وفريز، أنا زينتها بالموز وبالعسل، ما كان متوفر عندي الشوكولا لهيك. شايفين شكلهم؟ طلعوا مستويين وطيبات كتير كتير. قلب ما عجن. هلا راح أورجيكم كيف ما عجن. شوفوا طلعوا يعني مثل الكيك، قلبهم مستوي وكتير كتير نافشات وطيبات. جربوهم لأولادكم رح يحبوهم كتير كتير. شكرا لكل حدا شاهد.